يقول للتلفزيون الجزائري الرسمي: أنتم قوم لا تستحون، أنتم قوم إلى الآن تعرف. إلى الآن ما تحشموش، ولو كان جيتوا تحشموا أنتم والكثير من القنوات والكثير من الجرائد، كان جيتوا تحشموا كنتوا هذيك الصور الرائعة اللي راهي موجودة في مواقع التواصل الاجتماعي تبثوها في تلفزيوناتكم، لأنها عامل مساعد على وحدة الشعوب. على وحدة الشعوب، وتعطيك كارطة ليك يا سيدي نهار كاش ما تحب دير حاجة، على الأقل بينك وبين الشعب عندك السند. قال أنه هناك سند شعبي لأي مبادرة، لأنه فعلا القطيعة بين الجيران لن تكون أبدية، سواء عندنا في المنطقة ولا في مناطق أخرى يعني. تعرف احنا البارح نكتوا مع الزملاء، فانا وانا نتصفح كان فيديو لمناصر مغربي مع الجمهور الجزائري ويردد معهم النشيد الوطني. أنا علقت قلت لهم لو كان العكس كانوا يطبقوا عليه، شوف، قانون تجريم الاستعمار وسحب الجنسية وقانون المرور والسبعة 87 مكرر. لا، لكن بالمقابل انا صادفني تصريح من تصريحات بعض الصحفيين على اليوتيوب، واحد مثلا ما نذكرش اسمه يجيب هذو الناس الجزائريين اللي يتكلموا على ويقولوا باللي اخطوكم من الفتنة، راي الامور عادي. يقول بالعباره هذه، قال اسمع، احنا بعثناك باش تناصر الفريق الوطني، ما تحكيش في السياسة، ولما تقول افتحوا الحدود برككم الفتنة راك تتهم في السلطة تاعك، لان السلطة تاعك هي اللي غلقه الحدود. شوف، كاين واحد مناصر اكثر من ذلك يعني. شوف، مناصر قال انا بالفعل جيت وجيت وعندي هيبة، يعني عندي بطبيعة الحال يعني. قالها بالفيديو، راه موجود في تيك توك وموجود في فيسبوك وعلى اليوتيوب. قال جيت وفي بالي حوايج، يعني ما هو معبي من هالبروباغندا. عندك تلفزيون رسمي نشرة اخبار الثامنة كل يوم، روح شوف اليوم الخميس 25 ديسمبر، روحوا يا جماعة شوفوا نشرة الاخبار تاع اليوم، ما زالوا يحكيوا على المغرب بالخيبة يعني. فهو قال انا جيت معبي، يعني في النهاية شوية كذا يتضارب يعني. والله هو يحكيها، قال لك لما وصلت شفت هذاك الاستقبال، شفت هذيك الاجواء، حرت يعني. تناو يعني هو دخلوا له الشك في حاله. اذا نقول ما نقوله في هذه القناة منذ مده، خلافات، مناكفات بين الانظمة شيء، علاقات الشعوب شيء اخر تماما تماما تماما. وناس يقولوا باللي اياكم تحكي على فتح الحدود وعوده العلاقات. نحن نقول أن عودة العلاقات هو الأمر الطبيعي، سواء مع هذين النظامين أو مع نظامين آخرين راح يجيو. يعني أعمار الشعوب، أعمار الأمم لا تقاس بالأشخاص، يعني راح يروحوا هذو ويجوا ناس واحد آخرين، وإلا تعود هذه المنطقة المغاربية هي مثل ما قالوا الناس اللي ضحوا بالنفس النفيس على هذه المنطقة، سواء في المغرب أو تونس أو في الجزائر، هو مغرب الشعوب وليس مغرب الأنظمة. الأنظمة. كاين باش يخرج من الغبينه، احكي على الاخرين معليش، بس ما تنساش شعبك. لكن ما عليناش، المهم الشعب الجزائري والشعب المغربي ردوا في المدرجات بواحد الاهازيج يا خوتي، سبحان الله، خاوه خاوه يا صاحبي، ولا في الاحلام ولا في الاحلام. طبعا كاينين ناس هكا قلبهم درك من الداخل راهو يرحي، كيفاه ديروا هكا بعد كل الاستثمار وبعد كل البروباغندا وبعد كل توظيف هذاك الذباب والاعلام الثقيل باش يغرسوا الضغن، وجات الكره في فرحه كيما هذه، والفطرة تاع البني ادم يعني تاع التلاحم والاخوة بانت يا خالتي. معليش، حنا ثقتنا كبيرة في ربي سبحانه انه ان شاء الله يجمع كل هذه الامة، وما خليهم ربي سهل عليهم يجتهدوا ولا لا. حاجة اخرى يا خالتي، اول مكالمة واول اتصال راح يكون معنا على المباشر خونا محمد من الجزائر. السلام عليكم سي محمد. السلام، تحية لك وتحية جميع الجزائريين في الداخل والخارج، ومدنيه ماهيش عسكرية وضد الدكتاتورية. نهضروا على الفوز تاع اليوم، فريق الجزائري مع فريق السودان 3-0، ونشكر الشعب اللي ضامن مع بعضها، مع المغرب ومع الجزائريين. احنا الشعب راه متوحد، والصورة هي اللي تكشف، هي اللي تهضر. احنا الصحافة تاعنا نهار كامل تقطع، نهار كامل تهضر. هي قال لك مسلوخه ضحكت على المذبوحه ومقطعه شبعت عليهم ضحك. احنا دائما نشوفوا عروة تاع الناس، ما نشوفوش عروتنا احنا. احنا فيضانات وباريك اللي وريتها دركا كيفاش فيضانات وكيفاش البنيان هذا كيفاش راه داير والاخر. احنا ما شفناش روحنا ونشوفوا جيراننا. جيراننا فاتونا، ما هم الملاعب تاعهم ما فاتوش عام. احنا الملعب تاعنا برك تاع براقي وتاع تيزي وزو قعدنا اكثر من 15 سنة، هما داروا ست ملاعب ولا سبع ملاعب في عام. ونهضروا عليهم. هما خدموا، ما عندهمش بترول، ما عندهمش الغاز، وقطعنا لهم الغاز. هما عندهم الغاز وحنا قطعنا لهم الغاز، والناس تشكي بالغاز. قطعنا من الجو، قال لك يشعلوا بالحطب، ما يشعلوا بالحطب، راهم خدموا بلادهم، عندهم سيارات، عندهم لاباس عليهم، هما راهم يديروا الانجازات. حنا اللي رانا متوخرين. حنا الجزائر منتصره في الهضره منتصره، نقطعوا في الناس ونقطعوا في الجيران، نحسدوا في الناس. حنا ماشي بنخدموا، ما نخدموش. تبون جاي يستفز في جيرانه ويستفز في الدول، دار اعداء مع الدول ودار ضحوكه مع الدول. هذا ماهوش رئيس. نكون جاي يستحي، ما استقل وراح. احنا كنا حكومة انتقاليين، حبينا نخدموا بلادنا باش تكون ازين بلدان، باش يجينا نستفزوا جيراننا. و normalement كان عندنا حدود مفتوحة بيننا وبينهم، بين تونس وبين ليبيا كراهي مفتوحة كما اوروبا، 15 دولة اوروبا، لغة ماشي واحده، متفاهمين، فاتحين حدود ويخدموا بيناتهم، داروا شركات قطار بيناتهم، سيارات بيناتهم، طرقان بيناتهم. حنا درنا لنا اعداء مع الجيران بسبب هذو السلطة هذه الفاسده، فهي فاسدة وتحب تفسد الشعب وتحب دير لنا اعداء مع الجيران. هذو اللي حاب يديروا لنا اعداء مع الجيران ويديروا لنا مع اعداء الدوله، ولازم يروحوا، وكون جاي يحشموا يروحوا، ما يبقاوش. تشوف انت الناس في غليزان ولا الاخر يشكوا على الغاز، بلاد الغاز. قال لك الجزار ويتعشى بال déchets هذاك، العظام هذاك. حنا جزار، حنا عندنا الغاز وعندنا البترول، والشعب مسكين يهضر على الغاز. ولا غير عيب باش نهضروا على الغاز، ولا غير عيب. normalement كون جاي يستحوا. كل دار فيها الغاز، تروح الطاليان هم يدوا الغاز من الجزائر، تروح للجبل للريف عندهم الغاز، وحنا مواطن هنا يسوري بالغاز. هادو ضد الشعب الجزائري وضد المواطن، ويهضروا على الشهداء ويصدقوا على اجرام الاستعمار. هم يستعمرونا عندنا 70 سنه. normalement كون جاي يستحوا يهضروا على الانجازات واش خدمنا في الجزائر. هما نهار كامل يهضرون على البوليزاريو او اجرام الاستعمار، يهضروا على المشاكل، بصح باش يخدموا ما يخدموش. وهذا واش عندي واش نقول. شكرا لك يا خويا محمد، بارك الله فيك، ربي يحفظك. ديما حاضر معنا اخونا محمد ويعطينا رايه، وربي يحفظك وشكرا لك. نزيدوا مكالمة اخرى. مراد، اهلا سي مراد، خير ان شاء الله. ها خويا مراد، حيرنا عليك. خويا، اهلا زعيم، اهلا لطفي، السلام عليكم، راكي؟ وعليكم السلام ورحمة الله، لاباس سي مراد؟ خويا لاباس خويا، ربي يحفظك خويا لطفي، ربي ينورك. ان شاء الله تكون بخير يا ربي، تكون بخير، تفضل. يزيد فضلك، نبلغوا السلام خويا طاقم شمال افريقيا وخاوتنا المغاربية وكل احرار خويا لطفي اللي من الداخل ومن الخارج. يعني والله ما صبنا باش نبداو يا خويا لطفي، نبداو يعني بالرياضه. انا هادو خاطيني، يعني يربحوا ولا يخسروا ولا ما يهمنيش. انا الفريق تاعي اللي سيبورتيه هي الفريق المغربي، هذاك هو الفريق تاعي. يعني نستنى الماتش تاع المغرب، نسيبورتي المغرب، وما هادو ولا l'Algérie، ولا l'Algérie يا سي مراد، ولا l'Algérie يا خويا مراد؟ خاطيهم خويا لطفي. انا اللي تبعها تبون وشنقريحه، انا ما نتبعهاش. يا سبحان الله، انا راني مع المغرب. خلي يقولوا مخزن، خلي يقولوا بياع، خلي يقولوا حركي، خلي يقولوا واش يحبوا، المهم كل واحد يعرف وين يدفن باباه. هاك تشوف يعني تجي يعني صحافة العار، يجوا يورونا خويا العزيز، يورونا في الصور تاع المغرب، يعني الفيضانات. هذا هو، قال لك الجمل يضحك على عرورة صاحبه وهو نسى عرورته. هكذاك صار لنا حنايا، يوري لك في المغرب وهو بلاده راهي عبر كل ولايات الناس راهي تعاني فيضانات، بلاد مكسره، وهو يجي يورينا في المغرب. يعني هنا باش تفهم خويا العزيز، يخرجوك كامل من الموضوع، يخرجوك كامل من الموضوع. يعني يحوس هو على المغرب، التهى بروحك، التهى بروحك، ومن بعد روح لي حوس لي على المغرب ولا حوس لي على كاش بلاد. انت يا الواد داك، الواد داك، وانت يا جاي دوك ناضوا، يعني قال لك تجريم الاستعمار ويعني هذا وين فقدوا. وما رغم هذا الشيء تجريم الاستعمار، واش راكم تحوسوا؟ هما بيهم، ماشي بيهم على تجريم الاستعمار، هما بيهم التعويض تاع الاستعمار. يعني كلاو الاخضر واليابس، ما خلاو في الجزائر والو. هذاك هو، يزيدوا التعويض، يزيدوا يدوه، يضربوه بيناتهم، يضربوه بيناتهم. راهي كشغل طابله تاع قمار اخي الكريم دارونا. هذا يقص منه، الاخر يقص ليه، والجزائر راحت. شعب فقير اكتب فيه يحلم بكيلو حوت، الشعب الجزائري ولا يحلم بكيلو مندارين. اللي كانت المندارين وتينا اخي الكريم انا نشبالها، كنت نمشي في الطريق الشجر تاع الله كول يا قليل، لا دراهم لا والو. الجزائر كامل كانت ابداها من باب الزوار وروح من جيت خلينا من متيجة هلكوها اخي الكريم، رجعوها بيطون، وكانت باينة اخي الكريم باش تخلص هكذا. هادو ناس راهم يخطونا على المدى البعيد باش يهلكونا، باش ما يخلوناش نرفدوا بالراس اخي الكريم. هادو راهم يخموا المدى البعيد، الناس راهي تخمم باش تنوض البلاد تاعها وشعبها ينوض، وهما هادو ما راهم يخمونا باش يريبونا المدى البعيد. يعني هو يجي يقول لك تجري من الاستعمار، كاش استعمار قدكم؟ قول لي يا اخي الكريم، كاش استعمار قد هادو؟ فرنسا حقيقة استعمرت الجزائر. انا بابا الله يرحمه كان نشفالو، كان يقول لي نهار كي نكون chômeur، نهار يكونوا ما عنديش دراهم نروح نشري الحوت وناكلوا الحوت، هذا نهار يكون ما عندوش. احنا ولينا نحلموا بكيلو سردين والله ما نقدروا نشروه. هو يجي يقول لك تجري من الاستعمار، كاش استعمار قد هذا اللي رانا فيه الشعب الجزائري؟ بلاد الغاز يعاني ما عندوش الغاز، ما خلاو حطب، ما خلاو زرع، ما خلاو شجر، نكلاو الاخضر واليابس. واش نقولوا لكم؟ حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، وان شاء الله ربي يهدمكم كما هدمتوا البلاد، كما ان شاء الله ربي يهدمكم بكم بولادكم. والسلام عليكم خويا لطيف. قلبه وعليكم السلام. قلبه معمر اليوم خونا مراد يا خويا، دعاوي الشر. ان شاء الله تكون بخير يا خويا مراد، ان شاء الله تكون بخير وربي معك. استغفر. شكرا لك. بدر الدين، اهلا وسهلا خويا بدر الدين، انت تنا تحيرنا عليك، غير الخير ان شاء الله. لا غير خير الحمد لله. الحمد لله. السلام عليكم الاخ لطفي. عليكم السلام، اهلا وسهلا. تحية لخويا وتحية للمستمعين الكرام. مانيش راضي بالحقره والديكتاتوريه، حرية للمعتقلين وتضامني دائما مع المتابعين قضائيا، والحرية لخونا اسكندر. هذا القانون تاع تجريم الاستعمار حاجة مليحة داروها وكاع les Algériens يفرحوا به. شا هو retard ب 54 عام، تما هذا normalement يديروه في 63 ولا في 62، داروه حتى دروك retard. وهادو اللي طلعوا يديهم وفوطوا على هذا القانون وشرعوه، انا ماذا بيا ما يروحوش يفوتوا ال réveillon تاعهم في فرنسا، وما يشروش عقارات في فرنسا، وما زيفتوش نساهم يديروا shopping في فرنسا، تما يعطونا المثل. وهذوك ال supporters تاعنا اللي رفدوا الاعلام تاع المغرب وتضامنوا مع خوتنا وفرحوا بالاستقبال تاع خوتنا المغاربة وكلش، غادي لا زادوا داروا لهم هكا ثاني في الماتش الجاي، خاف يستنوهم في المطار يديروا لهم ديك تاع الجنسية، ولا يدوهم الرقان، ولا يديروا لهم تشارك مع ايادي خارجية. المهم يلقوا لهم يكيفوا لهم قضية. هذه زعما راني خايف عليهم انا دوك ال supporters، surtout اللي بانوا بوجوههم، يسعفوني غير يديروا les masques خطره جاية ولا les bavettes باش ما يعرفوش. نهضروا على خوتنا.